متابعينا الأعزاء، السلام عليكم، مرحبا بكم على قناتنا. سنتناول في هذا الفيديو أبرز وأهم انتقالات اللاعبين الجزائريين المتوقعة خلال هذا الميركاتو الصيفي، وخاصة اللاعبين الدوليين. أول اللاعبين هو حسام عوار، وحسب موقع كالتشيو ميركاتو فإن عوار بات خارج أسوار ناديه الحالي روما الإيطالي، وقريب جدا من العودة للبطولة الفرنسية من بوابة نادي نيس الفرنسي. اللاعب الثاني بغداد بونجاح، وبعد مغادرته نادي السد القطري فإنه وقع بصفة رسمية بحر هذا الأسبوع في نادي الشمال القطري، مفضلا الاستقرار في قطر. اللاعب الثالث والذي يصنع الحدث في مختلف المواقع والصحف العالمية هو نجل الأسطورة الأخضر بلومي بشير بلومي. ورغم الصراع الثلاثي على خدماته من طرف العملاق بنفيكا البرتغالي ونادي كلوب بروج البلجيكي ونادي مارسيليا الفرنسي، فإن بلومي يتجه للتوقيع في نادي الجنوب الفرنسي مارسيليا في خطوة عملاقة في مسيرة هذا اللاعب الشاب. اللاعب الرابع محمد الأمين عمورة، ورغم امتلاك القطار الجزائري لعدة عروض من مختلف الدوريات الخمس الكبرى، فإن عمورة وحسب التقارير الواردة يتجه خطوة بخطوة للبريمير ليج من بوابة نادي برايتون الإنجليزي، باعتبار أن مالك ناديه الحالي سانغولواز البلجيكي هو نفسه مالك نادي برايتون، وتقدر قيمة هذه الصفقة ب20 مليون أورو. اللاعب الخامس أمين قويري، الموجود في صراع ثنائي بين الناديين الألمانيين بطلي ألمانيا هذا الموسم باير ليفركوزن بإصرار من مدربه الإسباني تشافي ألونسو ونادي ليزيغ. اللاعب السادس زين الدين بالعيد، والذي حسم الأمور بصفة رسمية مع نادي سانتراند البلجيكي بعد موافقة ناديه الحالي اتحاد العاصمة، مفضلا بذلك الاحتراف في أوروبا على عرض نادي الأهلي المصري المغري جدا. هذه أهم الانتقالات التي تمت بصفة رسمية، وكذلك المتوقعة في قادم الأيام بالنسبة للاعبين الجزائريين. شكرا لكم على متابعة قناتنا، إلى اللقاء.